السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد برامي، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا الدرس ديال الدول الأسية. اذا الدرس ديال الدول الأسية غادي نشوف فيه خمسة الحوايج كيف ما شفنا الدول اللوغاريتمية. غنشوفوا الخاصيات ديال الدول الأسية، غنشوفوا مجموعة التعريف ديال الدول الأسية، نهاية الدول الأسية والاشتغال الدول الأسية، ونديروا تمارين، نديروا واحد التمرين شامل على الدالة الأسية. دونك في الفيديو نديروا خاصية الدالة الأسية. اذا دونك غنشرح لكم كما ديما، غنشرح لكم الخاصيات هما الاولين، وغادي نديرو فيهم امثله باش نفهموهم مزيان. اذا نعتبر واحد العدد كينتمي ل ار، واحد العدد بي كينتمي ل ار، واحد العدد ان كينتمي ل كي. اول حاجه خصنا نعرف انا ليكسبونسيال، كنعرفوا ان الداله الاسليه هي اكسبونسيال. ان الاكسبونسيال ديال واحد صفر كيساوي واحد، مفهوم؟ الاكسبونسيال ديال صفر كيساوي واحد. الاكسبونسيال دو اكس، فهم؟ يعني الداله الاسليه هي كنرمزوا لها باكسبونسيال اكس او اكس بي دو اكس، كنرمزوا لها اكسبونسيال دو اكس، وهذا هو الرمز اللي كنرمزوا حنا في الداله، هي اكسبونسيال دو اكس، وكنرمزوا لها بحال هكا، مفهوم؟ حنا كنا شفنا في الدور هذه الداله الاسيه، كنا شفنا في الداله اللوغاريتميه كنرمزوا لإلين دو اكس. في الداله الاسيه كنرمزوا لها باكسبونسيال دو اكس، مفهوم؟ غير في الإلين كنكتبوا اكس بين قوسين هنا، وفي الاكسبونسيال كنكتبوا اكس هنا، مفهوم؟ يعني دونك هذه الداله الاسيه هي الاكسبونسيال دي اكس، مفهوم؟ وهاد اكس هو باش كنعوضوا، لاحظوا في إلين ديك الساعه فين كنا كنعوضوا اكس، كنعوضوا بلاصه إلين، يعني كنا كنديروا مثلا إلين ديال جوج، كنا كنديروا إلين ديال ثلاثه، فين كنا كنكتبوا الاعداد كنكتبوا بين قوسين. ودابا ملي عندنا اكسبونسيال هذا فين كنكتبوا هنا بلاصه اكس، يعني مثلا نبقاو نكتبوا اكسبونسيال واحد، اكسبونسيال جوج، اكسبونسيال صفر، اكسبونسيال خمسة الى اخره، او اكسبونسيال داله اكس زائد واحد الى اخره، مفهوم؟ هنا فين غنبقاو نكتبوا. واضح؟ هنا الداله الاسيه. هنا قال لك هنا اول حاجه خصنا نعرف انا الاكسبونسيال ديال صفر كيساوي واحد، الاكسبونسيال ديال صفر كيساوي واحد، يعني الا عندي اكسبونسيال صفر كيساوي واحد، عقلوا لها الاكسبونسيال يتلاقى مع الإلين ديما كيساوي داك العدد اللي كيبقى. مثلا عندي اكسبونسيال إلين الفا كيساوي الفا، قلنا هذه في الداله اللوغاريتميه، عقلوا لها الجوج ديما. علاش؟ لان الداله الاسيه والداله اللوغاريتميه دوال العكسيه بيناتهم، كما قلتوا الداله الدوال العكسيه قلنا اف و اف موان زان، مفهوم؟ يعني اذا كانت الداله اف موان زي اكسبونسيال دي اكس، اذا كانت اف موان اف اكس اكسبونسيال اكس، اف موان زي إلين دو اكس، يعني هما دوال العكسيه، مفهوم؟ يعني اذا كانت مثلا كانت عندي إلين ديال اكسبونسيال ديال واحد العدد الفا كتساوي ديك الفا، وإلا كان عندي العكس عاوتاني، إلا كان عندي اكسبونسيال ديال إلين ديال شي الفا ديال شي عدد الفا راه كيساوي هو داك الفا. يعني فيما كيتلاقى الإلين مع اكسبونسيال كيمشي الإلين كيبقى غير العدد. مثلا الا قلت لكم انا إلين اكسبونسيال جوج، شحال كتساوي هادي؟ كتساوي جوج، مفهوم؟ ديما الا عاوتاني إلين مع اكسبونسيال مع الإلين كيمشيو كيبقى غير ديك الفا. الا قلت لكم مثلا عندي اكسبونسيال إلين ديال ثلاثة، شحال كتساوي هادي؟ كتساوي ثلاثة، لان إلين مع اكسبونسيال كيمشي كتبقى ثلاثة، مفهوم؟ دونك هاد جوج عقلوا عليهم. اذا يلا إلين اكسبونسيال إلين ديال ثلاثة الفا كتساوي الفا، مع الفا خصها تكون كبر قطعا من واحد، مزيان. كيقول لك انا اكسبونسيال ديال مضروب في اكسبونسيال ديال بي كيساوي اكسبونسيال زائد بي، والعكس عاوتاني الا عندي اكسبونسيال زائد بي واكسبونسيال مضروب في اكسبونسيال بي. لاحظوا معايا هنا عندي اكسبونسيال الا عندي جوج ديال اكسبونسيال، هنا عندي جوج ديال اكسبونسيال يمكن نجمعهم في اكسبونسيال واحد يولوا الزائد. عندي اكسبونسيال مضروب في اكسبونسيال بي هو اكسبونسيال زائد بي، يعني الا عندي اكسبونسيال 3 مضروبه في اكسبونسيال 6 اش كتساوي؟ هي اكسبونسيال وحده كتبقى، كندير 3 زائد 6 اللي هي اكسبونسيال 9، مفهوم؟ ثانيا الا عندي القسمه، دابا هنا الضرب الا عندي القسمه كندير ناقص، الا عندي اكسبونسيال مقسوم على اكسبونسيال بي هي اكسبونسيال ناقص بي، يعني الا عندي اكسبونسيال 6 مقسوم على اكسبونسيال 2 هي اكسبونسيال 6 ناقص 2 اللي هي اكسبونسيال 4. واضح؟ هادي اكسبونسيال اس ان، اكسبونسيال ديال شي عدد اس ان. مثلا عندي اكسبونسيال 3 أس 2، عندي اكسبونسيال 3 أس 2، شنو هي اكسبونسيال فوا ان، هي اكسبونسيال فوا ان، يعني هاد جوج كنضربهم بيناتهم، يعني خاصها تولي هادي هي اكسبونسيال 3 فوا جوج اللي هي اكسبونسيال 6. يعني مثلا عندي اكسبونسيال اكس أس 2، شنو هي اكس 2؟ هي هذا فوا هذا اللي هو اكسبونسيال 2 اكس. واضح؟ عقلوا لي هادي. اكسبونسيال ديال ناقص هو واحد اكسبونسيال هذه ديجا قريناها في الاعدادي. ديما الا كان عندي اس سالب بنرد الموجب كنهبطو لتحت، يعني مثلا عندي اكسبونسيال ناقص 3 شنو هي واحد الاكسبونسيال 3، مفهوم؟ الاكسبونسيال اصلا اكسبونسيال واحد، دابا اكسبونسيال واحد كيساوي 2 فاصلة، الا كتبت اكسبونسيال عاديه
في الاصل هي راه اكسبونسيل واحد بحال مفهوم. في الاله الحاسبه كان اكسبونسيل واحد واللي هي كتساوي 2.71. الا درنا في الاله الحاسبه جوج اكسبونسيل، درنا في الاله الحاسبه اكسبونسيل ديال واحد غتعطيني 2.71. كيفاش كندير اكسبونسيل؟ دابا في الحاسبه عندي غير الين، وكنلاحظوا هنا كتلقاو الاكسبونسيل هنا. وكيفاش نوصل لهادي؟ كندير شيفت الين، درت غير هذه وحده غتعطيني هذه. كندير الاله الحاسبه هنا غادي لازم ندير كانت باقي شي حساب في هذيك غندير تساوي، نديرو ليها فورمات. دابا نديرو شيفت الين اكسبونسيل ديالو عطاتني واحد مفهوم. وممكن ندير عاوتاني شيفت هذه وندير واحد تعطيني 2.71 مفهوم، اللي هي هنايا 2.71. بغيت ندير اكسبونسيل ديال جوج، كندير شيفت الين كندير جوج كتعطيني 7.38 الى اخره مفهوم. دونك اكسبونسيل واحد عقلوا لها كتساوي 2.71. اخر حاجه الاكسبونسيل ديما اكبر قطعه من الصفر، الاكسبونسيل دائما اكبر قطعه من الصفر مفهوم. هذه معروفه، الاكسبونسيل ديما كيكون موجب. ما عمرنا نلقاو الاكسبونسيل سالب، ما عمرنا نلقى اكسبونسيل ديال شي عدد مثلا ناقص 3 ولا 3 ولا شي حاجه كيساوي شي عدد سالب. عقلوا على ان اكسبونسيل اكس ديما موجب، وهذه غنشوفوها في الدوال، غنشوفوها في مجموعه التعريف. مزيان حنا فهمنا هادو، غنطبقوهم وتفهموا مزيان. نشوفوا عاوتاني هادو ديال المعادلات. عندي ا كتنتمي ل ار و بي كتنتمي ل ار مفهوم. اش كيبان لكم هادشي؟ اكسبونسيل ا كيساوي اكسبونسيل ديال بي كتكافئ ان ا كيساوي بي. يعني اكسبونسيل ديال العدد كيساوي واحد اكسبونسيل واحد العدد اخر، يعني يمكن لي نختزل الاكسبونسيل مع الاكسبونسيل كيبقى هذاك العدد كيساوي هذاك العدد. كذلك اكبر ولا اصغر او تساوي فيهم كاملين. كذلك اكسبونسيل ديال ا اكبر قطعه من اكسبونسيل ديال بي كتكافئ ان اكبر قطعه من بي. الا عندي اكسبونسيل ا اصغر قطعه من اكسبونسيل بي يعني ا اصغر قطعه من بي او تساوي حتى هي نفسها مفهوم. يعني مثلا عندي اكسبونسيل اكس كيساوي اكسبونسيل جوج، كنختزل اكسبونسيل مع اكسبونسيل كتكافئ ان اكس كتساوي جوج. هذه كنحتاجوها في المعادلات مفهوم. كيف ما شفنا في الين عقلتو قلنا الين ديال ا كيساوي الين بي. قلنا فيها الا درتو درس الين اختزلنا الين مع الين قلنا ا كيساوي بي. كذلك في الاكسبونسيل مفهوم. دونك هادو كنحتاجوهم في المعادلات. عقلوا ليها هذه كنحتاجوها في المعادلات. ملي كتكون عندي معادله خصنا نرد هنا اكسبونسيل باش نحيد اكسبونسيل تبقى عندي هذه كتساوي هذه، وهذه كنحتاجوها في المتراجحات. واضح؟ دونك باش نفهموا نزيد نديرو تطبيق. دونك انا عندي اكسبونسيل 3 مضروب في اكسبونسيل اكس نرد اكسبونسيل واحد، هي هذه نطبق الخاصيه هذه. عندي هنا الضرب كنردو واحد لان تولي هي اكسبونسيل ديال 3 زائد اكس. واضح؟ سهله. عندي اكسبونسيل جوج مضروبه في اكسبونسيل، قلت لكم انا في اصل اكسبونسيل وحده يعني في الاصل كاين واحد هنا، يعني بحال اكسبونسيل جوج مضروب في اكسبونسيل واحد اللي هي اكسبونسيل جوج زائد واحد اللي هي اكسبونسيل 3. عندي اكسبونسيل 3 مقسوم على اكسبونسيل جوج، غنطبق هذه اكسبونسيل ا على بي اكسبونسيل ا ناقص بي، يعني تولي اكسبونسيل 3 ناقص جوج اللي هي اكسبونسيل واحد اللي هي في الاصل كتقارب 2.71. هذه غير طلبها منك انا غادي نستدعو هي هذه مفهوم. شنو اخر؟ عندي اكسبونسيل اكس فوا جوج هي غنطبق هذه اكسبونسيل ا فوا ان ا اس ان. لكن القوس كندير ا فوا ان، هي دي ا فوا ان يعني غندير اكس فوا جوج يعني اكسبونسيل 2 اكس. عندي اكسبونسيل ديال الين ديال جوج كتساوي جوج. علاش؟ لان قلنا اكسبونسيل مع الين كيمشوا كيبقى لك العدد هي اكسبونسيل الين الفا كيساوي الفا. اكسبونسيل ديال ناقص 3 هذه كتساوي واحد على اكسبونسيل 3. هي قلنا اكسبونسيل ديال ناقص ا هو واحد على ا هو واحد على اكسبونسيل ا، يعني اكسبونسيل ناقص 3 هي واحد على اكسبونسيل 3 مفهوم. عندي هذه دابا هذه معادله في كتشوف تساوي هنايا وعدد اخر هنا معادله مفهوم. دابا هادشي غندير لها عندي اكسبونسيل اكس كتساوي 3. دابا هاد المعادله اول حاجه كنفكر خصني نلاقي اكسبونسيل كتساوي اكسبونسيل باش نختزل بيناتهم. دابا هنا كاين الاكسبونسيل اوكي، هنا ما كاينش اكسبونسيل. اش خصني ندير؟ عقلوا فيما ما كيكونش عندي اكسبونسيل كنجي لهادي فهم. دابا هنا عندي عدد الفا، الا بغيت ندير الاكسبونسيل كندير اكسبونسيل الين ندير هاد الفا فهم. مثلا دابا لاحظوا معايا شنو هي 3 نعتبرها هي الالفا. ممكن ندير 3 هنا يعني ممكن ندير اكسبونسيل اكس كتساوي هي اكسبونسيل الين ديال 3. اكسبونسيل اكس هي هادي تساوي هو هذا، واكسبونسيل الين 3 شنو هي 3 نفسها. نختزل الاكسبونسيل مع اكسبونسيل غتولي اكس تساوي الين ديال 3 مفهوم. نجو لهادي عندي اكسبونسيل ديال 3 اكس ناقص جوج ناقص اكسبونسيل ديال اكس زائد واحد تساوي 0. هادي اكس هادي ندير الطرف الثاني غتولي اكسبونسيل ديال 3 اكس ناقص جوج تساوي اكسبونسيل ديال اكس زائد جوج. دابا نختار الاكسبونسيل مع الاكسبونسيل غتولي 3 اكس ناقص جوج تساوي اكس زائد جوج
مفهوم؟ ها انا دابا حيدت اكس بونسي كيبقى معادله عاديه، مجال في طرف مع في طرف. 3 اكس غتبقى هنا، هاد اكس غنجيبها هنا تولي ناقص اكس تساوي هاد جوج غيبقى هنا، وهاد ناقص جوج غيولي زائد جوج هنا. مفهوم؟ ها هي 3 اكس بقات هنا، هاد اكس كان زائد جبتو هنا ولا ناقص، هاد جوج ها هو بقى هنا، وهاد ناقص جوج كان ناقص جبتو هنا زائد تساوي غتولي هاد 4، وهنا 3 اكس ناقص اكس هي جوج اكس، يعني اكس غتساوي هي 4 على جوج اللي هي غتساوي جوج. دونك اس الحلول هما هو جوج. مفهوم؟ هذا حتى هي الاس الحلول هو إلين ديال 3. دونك هنا عندي اكسبونسي ديال اكس زائد 5 تساوي صفر. واش غندير هنايا؟ بطبيعة الحال خصني ندير 5 لهيه، يعني اكسبونسي ديال اكس كتساوي ناقص 5 هكا. دونك لاحظوا معايا واش هادي لوجيك؟ لا. دونك هادي اس ديالها كتساوي مجموعة فارغة، ما عندهاش حل هادي. علاش؟ لأن حنا قلنا الاكسبونسي ديما موجب، راه ميمكنش اكسبونسي يساوي لك ناقص 5. دونك هادي ميمكنش، يعني مجموعة فارغة. مفهوم؟ لأن اكسبونسي قلنا موجب، ميمكنش اكسبونسي اكس كيساوي ناقص 5. وكاع حنا مثالا كملنا غير خرجنا الين سالب، يعني ميمكنش. واضح؟ يعني هذه مجموعة فارغة لأن اكسبونسي ميمكنش يكون سالب. واضح؟ نجو لهادي، عندي اكسبونسي زائد 5 مقسوم على اكسبونسي 2 اكسبونسي اكس زائد 1 كتساوي جوج. طيب الحالة ديال على 1 غندير هادي بهادي اللي كانت تساوي هنا، وكان هنا عندي عدد كسري عدد كسري، البسط ديال هادي في المقام ديال هادي كيساوي البسط ديال هادي في المقام ديال هادي. يعني اكسبونسي الاكس زائد 5 مضروب في 1 هي اكسبونسي اكس زائد 5 تساوي، وهادي في هادي هي جوج عامل اللي جوج اكسبونسي اكس زائد 1 تساوي اكسبونسي اكس زائد 5. نشر هادي جوج فوا جوج اكسبونسي اكس هي 4 اكسبونسي اكس، جوج فوا 1 زائد جوج. دابا اللي فين اكسبونسي نعزلو هاد الجهه، واللي ما فيهش اكسبونسي نعزلو هاد الجهه. مفهوم؟ يعني غتولي هنا اكسبونسي ديال اكس ناقص 4 اكسبونسي ديال اكس تساوي جوج ناقص 5. هاد 5 كانت زائد جبتها هنا ناقص، وهاد 4 اكسبونسي اكس كانت موجب جبتها هنا ناقص. اكسبونسي اكس ناقص 4 اكسبونسي اكس هي ناقص 3، هي ناقص 3 اكسبونسي اكس، وجوج ناقص 5 هي ناقص 3. مفهوم؟ غنختزل ناقص 3 مع ناقص 3 غتولي اكسبونسي اكس تساوي 1. دابا اش غندير هنا؟ دابا خاصني هنا اكسبونسي باش نختزل، سهله غندير لها بحال ما درت هنا، غندير لها اكسبونسي ديال اكس تساوي هي اكسبونسي الين هنا. يمكن لي ندير غير هادي ملي كتكون واحد، يمكن لي نجي ندير هادي. شنو هي واحد؟ هي اكسبونسي صفر اللي درت لهم صحيحه، درت بحال هادي درت بحال هادي صحيحه. نجيب هادي سهله، اكسبونسي صفر شحال كتساوي؟ واحد. صافي غنجي ندير هنا اكسبونسي صفر. ياك اكسبونسي صفر هي واحد، صافي عوضتها، تختار اكس مع اكس، اختار اكسبونسي مع اكسبونسي تولي اكس كتساوي صفر. اذا اس الحلول هو صفر. مفهومه؟ نجو لهادي، اي حاجه ما فهمتوهاش ديروا لي في التعليق انا ما فهمناش هادي ونشرحها لك. مفهوم؟ عندي هنا اكس ناقص جوج اكسبونسي تساوي صفر. دونك اش غندير لهادي؟ دونك هنا ملي كيكون الضرب غندير اكس ناقص جوج تساوي صفر او اكسبونسي اكس تساوي صفر. دونك مزيان، واش اكسبونسي اكس كيساوي صفر؟ لا، قلنا حنا اكسبونسي اكس اكبر قطعه من صفر وما يمكنش يساوي حتى الصفر. دونك هادي اكسبونسي اكس راه اكبر قطعه من الصفر، دونك هادي ما غنديرهاش. عقلتو قلنا في الرياضيات ان الا كان ا فوا بي كيساوي صفر كتعني ا كيساوي صفر او بي كيساوي صفر. قلنا واحد جوج كيساوي صفر، هذا كيساوي صفر او هذا كيساوي صفر، صوف يعني باستثناء الا كان واحد فيهم كيخالف الصفر. مثلا الا كان ا كان بي مثلا، المهم هادو نعتبر انهم كيخالفوا الصفر، ما كان حتى شي كونديسيون. نجو لهادي، الا قال لك ا فوا بي كيساوي صفر مع علم ان بي اكبر قطعه من الصفر، اش كتعني؟ ان ا كيساوي صفر وحده وكتكمل، و بي راه كبر قطعه من الصفر، ميمكنش تساوي صفر، يعني ميمكنش نكمل الحساب ديالها. واضح؟ يعني هنا نقول له اكس ناقص 2 كتساوي صفر و اكسبونسيال اكبر قطعه من الصفر، يعني ما هذيك نساها، يعني تولي اكس كتساوي جوج. يعني الحلول اس هو جوج. مفهومه؟ هذه ميمكنش تساوي الصفر، يعني هذه اللي غتقدر تساوي الصفر. دونك نكملوا، عندي هنا اكسبونسي دي 2 اكس ناقص 4 اكسبونسيال اكس زائد 3 كتساوي صفر. مزيان. دونك هنا لاحظوا معايا، لاحظتوا هنا راه بحال هنا معادله من الدرجه الثانيه. مفهوم؟ لاحظوا معايا اكسبونسي 2 اكس راه يمكن نردها بحال هكا، هي اكسبونسي اكس اس 2 ناقص 4 اكسبونسي اكس زائد 3 تساوي صفر. دونك هنا شنو حولت من هنا؟ غير هذه حولتها لهذه اكسبونسي اكس اس 2. لاحظوا معايا، عقلتوا ان اكسبونسي اكس اس 2 قلنا شنو هي؟ اكسبونسي اكس اس 2 هي اكسبونسي 2 اكس، طبقنا هذه الخاصيه هذه. مفهوم؟ دونك هنا
اكسبونسي 2 اكس هي اكسبونسي اكس اس 2. لاحظوا معايا هاكا، هذه راه معادله من الدرجه الثانيه. الا درنا نضع اكس هي اكسبونسي اكس، غتولي نعاود هاد اكسبونسي نحيدها تولي اكس اس 2 ناقص اكسبونسي نحيدها تولي 4 اكس زائد 3 تساوي 0. مفهوم؟ دابا نحل المعادله، ندير دلتا تساوي بي اس 2 ناقص 4 سي. دلتا اللي هي شنو هو بي هو ناقص 4 ناقص 4 مضروب في واحد اللي هو مضروب في اللي هو واحد ومضروب في سي اللي هي 3. غتولي ناقص 4 أس 2 اللي هي 16 ناقص 4 في 3 4 في 1 هي 4 و4 في 3 هي 12 اللي غتساوي 4 كبر من الصفر. اذا لا حلان. الحل الاول اللي هو اكس واحد كيساوي ناقص بي ناقص جذر مربع دلتا على 2 في ا اللي هو ناقص بي. شنو هي بي؟ هي ناقص 4. مفهوم؟ بي ناقص 4 دوك مع هاد الناقص تولي 4 ناقص جذر مربع دلتا اللي ناقص جذر مربع 4 على 2 مضروب في 1 اللي هو كيساوي 1 تساوي 4 ناقص جذر مربع 4 شحال؟ جوج. ها هي جوج على جوج. 4 ناقص جوج هي جوج. جوج على جوج تساوي 1 يعني اكس واحد كيساوي 1. اكس جوج كيساوي هي ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 في ا اللي كتساوي 4 ناقص بي. قلنا ناقص بي شنو هي؟ ناقص 4 ومع هاد الناقص هذا يولي 4 زائد جذر مربع 4 اللي هي دلتا على 2 نضرب في 1 اللي هو ا واحد قلنا تساوي 4 زائد جذر مربع 4 اللي هي جوج على جوج تولي 6 على جوج اللي هي 3. دونك ملي كنلقى الحلول ديك الساعه نقسم بحال هكا نرد بحال هكا. ديك الساعه قلنا حنا اكس واحد كيساوي اكسبونسيال اكس. قلنا اصلا اكس حنا كبيره هو اكسبونسيال اكس يعني كيساوي اش؟ كيساوي واحد. و اكس جوج اللي هو اكسبونسيال اكس كيساوي 3. يعني غناخدو حنا غير هادي يعني اكسبونسيال اكس كتساوي واحد و اكسبونسيال اكس كتساوي 3 لان اكس كيساوي اكسبونسيال اكس و اكس كيساوي واحد يعني اكسبونسيال اكس كتساوي واحد نفسها. ديك الساعه نخدمو على هادي تولي اكسبونسيال اكس كتساوي اكسبونسيال صفر. علاش؟ لان اكسبونسيال صفر شنو هي واحد. اكسبونسيال صفر هي واحد. هادي ديجا خدمناها تمشي اكسبونسيال مع اكسبونسيال تولي اكس كتساوي صفر. يعني هذا الحل الاول. الحل الثاني اكسبونسيال اكس هنا غندير لها هي اكسبونسيال الين ديال 3 بحال ما درنا هنايا نفس هادي. هذا تولي هي تختار الاكسبونسيال مع اكسبونسيال تولي اكس كتساوي الين 3. اذا الحل ديال هاد المعادله عندها جوج حلول هو صفر و الين ديال 3 يعني اس مجموعه الحلول هما صفر و الين ديال 3. مفهوم؟ نجو لهادي عندي 3 اكسبونسيال اكس ناقص جوج تساوي صفر. ندي جوج الطرف الثاني تولي 3 اكسبونسيال اكس تساوي جوج. نهبط 3 تولي اكسبونسيال اكس تساوي جوج على 3. فهم هبط 3 لتحت. واضح؟ دابا خصني هنا باش نختار كما عاده خصني معادله. دابا خصني هنا اكسبو هنا اكسبونسي كاينه هنا ما عنديش. شنو خصني ندير؟ نفس القضيه ندير هنا تساوي نكتب هذه ما ننساش وهنا ندير اكسبونسي الين ديال جوج على 3 لان اكسبونسي الين جوج على 3 هي جوج على 3. قلنا هنا اكسبونسيل الين الفا هو الفا. واضح؟ يعني اكسبونسيل الين ديال جوج على 3 هو جوج على 3 يعني بحال حيدنا هذه وعوضناها باكسبونسي جوج على 3 نفسها تساوي غتولي اكس متى اكسبون مع اكسبون تولي اكس تساوي الين ديال جوج على 3. صافي هو الحل. بسيطه. هنا عطانا اكسبونسي اكس ناقص 3 كتساوي ناقص جوج اكسبونسي ناقص اكس. هاكا لاحظوا معايا هنا اكسبونسي اكس ولكن هنا شحال؟ اكسبونسي ناقص اكس. اش غندير هنا غادي نقلب هذه غتولي اكسبونسي اكس ناقص 3 تساوي ناقص جوج مضروبه شنو اكسبونسي ناقص اكس هي واحد على اكسبونسي اكس. مفهوم؟ اكسبونسي ناقص اكس هي واحد على اكسبونسي اكس. مزيان. دونك شتولي هادي تولي اكسبونسيال اكس ناقص 3 تساوي ناقص جوج على اكسبونسيال اكس. مفهوم هادي؟ علاش؟ لان حنا بالنسبه لهادي اللي مفهماش اكسبونسيال ناقص اكس عجبنا لواحد اكسبونسيال اكس لان قلنا اكسبونسيال ناقص ا هي واحد على اكسبونسيال ا يعني الا كانت اكسبونسيال ناقص اكس هي واحد اكسبونسيال اكس. مفهوم هادي؟ دونك هنا شتولي هادي اكسبونسيال اكس ناقص 3 تساوي هي ناقص جوج على اكسبونسيال ديال اكس. مزيان. وهنايا ناقص جوج مضروب في واحد يعني ناقص جوج على اكسبونسي دي اكس. دونك هادي لا واحد بحال غندير هادي في هادي كتساوي هادي في هادي. هادي مضروب في هادي كتساوي هادي مضروب في هادي يعني هادي مضروب في هادي اللي هي اكسبونسي اكس عامل اكسبونسي اكس ناقص 3 تساوي هادي في واحد اللي هو ناقص جوج. نشر دابا اكسبونسي اكس نضرب في اكسبونسي اكس هو اكسبونسي اكس أس 2 ناقص اكسبونسي اكس نضرب في 3 هي ناقص 3 اكسبونسي ديال اكس
وهنا ناقص جوج تساوي ناقص جوج. فهمت واش درت؟ نصيفط اكس بو فوا اكس بو هي اكس بلس 2، اكس بو فوا 3 هي ناقص 3 اكس بو ناقص تساوي ناقص جوج. ندير جوج الطرف الثاني تولي اكسبونسي اكس الكلوس 2 ناقص 3 اكسبونسي اكس زائد جوج تساوي صفر. فهم اكسبونسي اكس اس 2 ناقص 3 اكسبونسي اكس زائد جوج. كتلاحظوا هذه بحال هذه نفس هذه. دونك اش غندير حتى هي خصني ندير لها الدلتا. دونك انا مابغاش ندير لها الدلتا. دونك شنو هو ا؟ لاحظتوا معايا غنديرو بعدا نضع اكس هي اكسبونسي اكس نفس هذه، يعني غتولي هي اكس اس 2 ناقص 3 اكسبونسي ناقص 3 اكس عوضت هذه باكس زائد جوج تساوي صفر. بحال هذه نفس الشيء درنا هنا. يلا حاولوا تختبروا نتوما راسكم. انا ما غاش ندير لها الحل دابا، حاولوا تختبروا راسكم وغتلقاو الحل كما ديما في الرابط ديال هذه. مفهوم؟ دونك حتى هذه نفسها. دونك هذه داكشي بحال هذه شتوها هي هذه نفسها قريبه ليها. دونك حاولوا نتوما تخدموا هذه ولا بغيتو التصحيح كما ديما غتلقاو في الرابط تحت الفيديو. دخلوا الرابط تحت الفيديو غادي تلقاو التصحيح ديالها، ودخلوا الصفحه الرسميه ديالي ميد براهمي، الصفحه الرسميه اللي في فيسبوك غتكتبوا غير بحال هكا، كتبوا ميد براهمي غتعطيكم الصفحه في فيسبوك وغادي غتلقاو التصحيح فيها. مفهوم؟ اذا كنتمنى لكم تكونوا فهمتوا اول فقره من الخاصيات ديال الدوال الاسيه. دونك راه بسيطه جدا. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنديروا مجموعه تعريف ديال الداله الاسيه. اذا التوفيق والنجاح ان شاء الله.